هذاك اخوتي بغى يتشهر من الفيسبوك وداير هذا الشيء هذا ديالو. بغى يتشهر. تيتشهر من الفيسبوك، راه دي قناة ديالهم فيك تياكل خبيز منا. الحوت تيبيعو براس مالو راه معروف. كامل احترام. تنعرفوا الناس اللي تيجيبوا له السلعة كاع، ماشي تنعرفوا الناس اللي تيجيبوا لهم السلعة من اكادير ومن كازا، حنا راه تنشوفوه في كازا وتنعرفوه. اليوم الحد ماشي 5 دراهم، 4 دراهم، وكيلو ونص ب 100 ريال، وجوج كيلو ب 120. دابا حنا لقينا مشاكل مع صحابنا ومع clients ديالنا تيقول كيفاش مراكش ما فيهاش البحر وهاد الاثمنه اللي كاينه تما. دخلنا حنا الحجم الاخوان في هذا الثمن هذا، والباركويات ما تيبيعوش الحوت بهذا الثمن هذا اللي كيبيع هذا السيد في مراكش بهذا الثمن هذا. طري، ثاني حاجة ال prix، ثالث حاجة ال frais، رابع حاجة ما تنخدمش بال congelé، ما عندناش ال congelé. حتى السبت الحوت رخيص، رخاه الكريم رخاه الله، الخليطه كروفيت رخيص، كاين الموسطيل، كاين الميرنا، الميرنا غدا 1000 ريال. الموسطيل المليح المليح، الناس تاع مراكش، انا الموسطيل، هاي هاي هاي، صف ديال الموسطيل، تيطلع الحوت باقي تيطلع، انا القمرون المليح المليح، والله العظيم من الحموريه باقا في الصمته، المليح الناس تاع مراكش، والله ما تاكلوا الا المليح. انا غدا 30 درهم، 30 درهم، السوبر السوبر، عبد الله هو اللي تيدير السوق. وسط الظرفية اللي المغاربة كاملين كيتشكوا من غلاء السمك وغلاء الاسعار بصفة عامة في المغرب، خرج واحد الدري ولد مراكش بدا كيبيع الحوت بثمن طايح بزاف. غادي نشوفوا منين كيجيبو وبشحال كياخدو هو باش كيبيعو بهاد الثمن اللي طايح بزاف بزاف بزاف. وفين هو الانستغرام؟ ها هو الانستغرام. هادشي اللي غادي تشوف معنا في هاد الفيديو غير تحليل وصافي، ما عندنا حتى مشكل مع هاد الدري، الله يسهل عليه والله يحفظو لمهمته. يلا حبيبي زيد الصوت، تكونسونطرا، نقص الصداع، على بركة الله. كنتسنى في الرئيس سعيد يجي لعندي باش نهبطوا للمرصد ديال سلا ونصوروا الاجواء والاثمنه ديال السمك قبل من شهر رمضان ب10 ايام. الخوت غادي نمشيو نشوفوا الاثمنه ديال السمك واش طالعه واش هابطة. وجهه النظر ديالي انا الخوت بخصوص داك الدري عادية، انا نقول لكم علاش. مثلا انا شريت طوموبيل ب 50 مليون، انا بغيت نبيعها سيدي ب 30 مليون، انا هو الخاسر، يعني ما شغلت شي واحد، بغيت نبيعها بداك الثمن ما شغلت شي واحد. داكشي علاش انا خوت هاد الدري هذا ولد مراكش ما عندي معاه انا حتى شي مشكل en personne. احنا غادي نمشيو للسوق الناس المعنيين بالامر ونشوفوا شنو كيقولوا على هاد الدري هذا، اما انا ما عندي معاه حتى شي مشكل والله يسهل عليه. خويا خالد، خويا خالد، انا خويا خالد، كلشي مزيان. عواشر مبروكه، تكونوا فرحانين بالصحة والسلامة. باش تمنيتو العواشر د رمضان والحوت راه موجود ويدخل عندنا بالصحة والسلامة. امين اخي امين. السي مساسي معنا خويا ايوب وموجود بالخير. عواشر مبروكه، تحياتي كاع خوتي المغاربة كاملين، عواشركم مبروكه. انا او لا لا I love you baby. 1 2 3. خصك متر باش تولي تصيب الحوت ديال عمي سعيد. انا كلاماريس. عواشر مبروكه الخوت، تكونوا فرحانين بالصحة والسلامة، قولوا امين. نجيبوا شوية د الماء نقية من عند السي الحسن. كلامار غتكرد هادي؟ لا لا، كلامار غتكرد، كلامار غتكرد. هوبا هوبا، إيه لا لا I love you baby. انا خاي، انا ال poisson رمضان، انا حبيبي كلامار. لا كاين 1000 فرنك. هاد العام الحوت زايد ثمن اخي ادم، والله العظيم بالله، زيد ديك 15 درهم حتى 1000 فرنك، راه بزاف هادشي اخويا. هذاك شي وحدين مولينو كيعطيو حوت فابور، راه impossible غتجيب. انا عطيني مثال، بشحال غتشري من عنده، بشحال غتجيب في ال transport باش دير مراكش، بشحال غدير له الثلج، وبشحال غتبيعو انت لل client. 100 ريال. ما بقاش تكذب على عباد الله، وكون راجل وكون كاع باش ربي يسخر لك في المسيرة ديالك. واش impossible السردين ب 100 ريال؟ 100 ريال ماشي انت اللي كتخلص داك الحوت، كيخلصوا وحدين معاك. كاين راس حربه تيبغيو يدمروا الناس. السردين 100 ريال، الباركو تيدخل ما كيبيعوش الناس ب 100 ريال، هادشي لا يعقل. وشي وحدين تما حتى في تيك توك وكذا تيبقاو يتصنتوا ليه، تيقول لك شوف هذا السيد تيبيع الحوت ب 100 ريال، هذا كيبيع هذه ب 100 كذا وكذا، ما كاينش داك الثمن. سرديل 20 درهم، 30 درهم، 25 درهم. رمضان معروفة. سرديل حوت القشرة ديال الثمن كتزاد 15 درهم، 300 ريال. هادشي باين، هادشي ما يبقاش يقول لك انا غيبين البنادم الزوينة ديالو تما، داكشي يكذب. ما كيعرف يبيع حوت، ماشي ولد الحوت. حنا ولاد الحوت هنايا من صغرنا وتنطيروا ونطيحوا في البحور هنايا، وعمرو ما شاف حتى la piscine. تيقول لك ها البحر، ها شوف ها الحوت، يقول لك سميت هادي ومنين جاية وقتاش وكيفاش، وعاد نتصنتلو بانه هو حوات. اما هذوك الناس اللي كيعطيو الحوت اقل ثمن، واش فهمتوني، كيبيعوا واحد 20 مليون كتبقى لهم هذيك كيصيفطوا له هو، واش فهمتيني، كيصوروا من عنده هو. واش شو العقلية ديالهم كي غاديين بها، باقي ما فهمناش. هذاك الحوت راه باين الخوت، حوت راه رمضان باين وياكل الجودة والجودة موجودة. انا هيا باسا ما نفركش، هادي راهي ما فيها لا كرش لا حتى شي حاجة، تاكلها هكا، تاكلها وباسطه. تيقول لك بنادم مكنزه، هادي تاكلها باسطه. هاي عادي داكشي. شنو هادي؟ شنو هي؟ السيبيا مقطعه، مهمتي مقطعه ويا وكلامار مقطعه. الاخرين الاولين غنقطعها لك. الصلاة على النبي اخوتي، راه اليوم راه جبنا الجودة اليوم وجبنا المليح. اللهم صل على سيدنا محمد. الجودة والطراوه ديما عند خوكم ايوب، راه كتعرفوني ديما المليح، وديما راه بلا ما نقول لكم اللي بغى شي حاجة مليحة يجي عند خو ايوب، راه عارفين الشانطين مرارة ايوب خي ادم، الله يرحم له الوالد، امين، خلي له الميمه وتعواشر. راه تحياتي تيجي تيكبر بينا مسكين، تعرفنا تنجيو الجودة، يكبر بهم وخلي لهم صحتهم. واليوم ما نقول لكمش كاين هذيك الاجواء ديال سيدنا رمضان، الله يدخل علينا بالصحة والعافية وبالتيسير وبالهنا خوتي الجميع كامل المغاربة. وراه راك عارفين الاجواء تيكون شي شوية ديال الرواجات الايامات الحمد لله، وتيكون شوية واخا شوية الاثمنه كاينه شوية، ما كاينش شي ديال الاثمنه، ما كاينش شي الاثمنه مرافقة، ولكن كاين شوية ديال الثمن. ولكن الناس واخا هكاك راه معانيه معانا مساكن، واخا حنا معانين مع عباد الله، ولكن راه ما عندنا ما نقولوا اخوتي. مرة ديما تتلعب ما بين 70 درهم 60 درهم، الصوص ما هو 80 70 درهم. راه الحوت شوية تروم شي شوية، الكروفيت شوية البارح كان غالي، اليوم شوية رخيص، اليوم كاينه 80، البارح والبارح راه كان 190 درهم. السرديل هاد الايامات اخوتي قاصح 500 400 ريال، وما نقول لكمش هاد الايامات السرديل راه عندنا غنلقاو شي ديال المعاناة مع السرديل في هاد رمضان. هذاك اخوتي بغى يتشهر من الفيسبوك وداير هذا الشيء هذا ديالو، تيتشهر من الفيسبوك، راه دي قناة ديالهم فوق تياكل خبيز منا، الحوت تيبيعوا براس مالو راه معروف. ما تنعرفوا الناس اللي تيجيبوا له السلعة كاع، ماشي تنعرفوا الناس اللي تيجيبوا لهم السلعة من اكادير ومن كازا، حنا راه تنشوفوه في كازا وتنعرفوه. واخا هكاك وليد الله يسهل عليه، الله يكمل عليه، حنا ما تنحسدوا حتى شي واحد. بغينا يتصوف حتى هو، ولكن calme شي شوية. واحتراماتي للناس المغاربة من طنجه للقويره والرياس والحواته كاملين، تحياتي وعواشركم مبروكه. بالنسبة اخوان الراسكاس 60 درهم، كاين ال langue داير 70 درهم، ال sole plage داير 100 درهم، 70 درهم، pageot دبدوب 90 درهم، ميرنا 70 درهم. بالنسبة ودابا وراه الاثمنه شوية باقا طايحة يا اخوان، غيجي سيدنا رمضان غيرتفع ان شاء الله الثمن. النبيره 100 درهم، كاين لاباطيش حتى هو 80 درهم، الشرغو 50، كاين 110 درهم الكريز، وكاين القرش 80 درهم حتى 90 درهم، الكروفيت 80، كالامار 100 درهم، 100 درهم، الدبدوب 90 درهم. اثمنه ديال الاسماك اخوان اللي لكم دابا هي هذه. اجي عند عديد الديديه، وكاين حرتوكه حتى يقول 40 درهم، حرتوكه هي الاخوان، وكاين لاباطيش حتى هو 40 درهم، السمطره كل وحده والثمن ديالها، الفرخ داير حتى هو 80 درهم، القليره دايرة 70 درهم حتى هي 70 درهم، والرايه من 40 حتى 50 درهم. هادشي اللي كاين الاثمنه ديال السوق اليوم، هادشي اللي كاين الاخوان. المول بوزروق 40 درهم اخوتي، ها هو 40 درهم، طيبوا في الدار باقي خضرة الاخوان، هذا 40 درهم، هادشي اللي كاين. والكافيار اخوتي هو ديال الميرنا، هذا حتى هو اللي بغاة 80 درهم. جاب؟ شنو جاب؟ عباد الله عيطوا ليا من الغربة، من فرنسا، اللي من بلجيكا. تبارك الله عليك السي خالد، ولكن عرفوا الجودة، عرفوا الجودة. اما دام خونا تا هو كيروح الجديد، اللي بغى يتبع القناة راه غير الجديد، وغيشوف شي حاجة غيستافد منها، ماشي غيتدبع فيها، غيستافد. هادو الجناوح ديال الكالامار تيقول لك الناس ما بغاوهاش، وتنجمعهم انا هادو تنديرهم في الطويجين. نعم سيدي، وما بيضات وشوية د الكريس شوية د الكروفيت، بحال الاكلة كيدير عمي سعيد. هذه طريقه المساخن العشوب، عرفتي، مع هاد الكالامارات ومع هاد البيضة هادي تبارك الله الصلاة على النبي عليها، ها هي مع هادو في الطويجين، يا سلام. وغنقدر نصيفط لكم التصويره ديال الطويجين، وسمحوا لي بقى فيكم الحال، والله تنصيفط لكم البنه ديالكم. ولا تشهيتوا شي حاجة دخلوا للقناة وتشوفوا الطويجنات المزيانين ديال عمي سعيد وادم، ادم الغزال، ادم السبع. وهذا اللي كاين، الناس اللي بغاو يشوف هذاك اللي في مراكش، هو الله يسهل عليه. دابا هذاك تيدوز واحد القضية، داك اللي في مراكش نقول لكم كيبيع السردين بقل من ثمنه، بحال نديرو مثال تيشري ب 1000 فرنك الكيلو تيبيع ب 100 ريال، ولكن تيبيع واحد 6 ديال الاشكال ديال الحوت زايدين الثمن، وتيقاد واش فهمتيني، تيقاد ال mission ديالو. وشي وحدين راهم معاه هما اللي تيجيو تيمولوه، هذوك عارفينهم تيمولوك اولد خالتي. وما تكذبش على الناس، حنا ساكنين في البحر وعايشين في البحر، تيكوني من الصغر. والكرامل بشحال المعلم؟ بشحال؟ ها؟ ياك انت بهجاوي وانا راسلاوي، تنبيع الحقيقة. الكروفيت ب 600 والكالامار 120. ها؟ لا تتصوروا هنا تتخليه هنا، وانا بيع وشري، بيع وشري direct، ما تبقاش تبيع وتشري بهذا تهرس علينا السوق. تصحاب الناس راه تنبيعوا حنا الكروفيت كامل ب 600، وبيع دابا الكروفيت ب 600 المعلم. جيبوا دابا تبيعوا ب 600 نعرفك معلم. في هاد المنزلة هادي نعرفك عوات، وجيب الكروفيت بيعو ب 600 في هاد المنازل. انا المعلم واش يبيع الكروفيت تاع 600 600، وبيعوا دابا في هاد المنازل المعلم. شنو لا خويا، الله يخلف، الله يقوي الخير، الله يكثر خيركم اخوتي، وعوشركم مبروكه بالصحاحه وبالعافيه وبالتيسير وبالهنا. لا تا هضرنا راه قدام البحر. سمعتي العزاوي؟ حنا راه تا هضرنا المعلم، حنا راه مقابلين البحر. انت شنو عندك الطر المعلم؟ وحنا راك عارف كنحلوا باب الدار تلقاو البحر والرش المعلم. بحال انا مغمض عينيا، شوف هادي انا مغمض عينيا، ها هي تحيدات لا قميص، والله الا مغمض. ها انتم تحلات ولا لا؟ واش كاينه ها انت والرحمة والتبيع مطيشه وقزبر ومعدنوس اصاحبي، واش داك تلاوح من la piscine على الدار؟ واش انت حمق؟ انت حنا مغمض، انا والله الا مغمض عيني بالله ومن حلات تحلات. قالت لك انا واش كاينه ولا يا اودي اجي وبيع الحوت، راه خصك تكون ها ضربتي تماره في الحوت. ويلي احبيبي ديال السيد حبيبي اخي امني. بالنسبة للاخ اللي كيدي الحوت لمراكش يقولوا بلا ما راه الحوت رخيص عنده في مراكش، ما عرفنا هاد السي كيدير الاثمنه هذه، كياخذ الحوت في الثمن وكيبيعوه في الثمن طيح، هذا الثمن ثمن خيال. دخلنا حنا الحجم الاخوان في الثمن هذا، والباركويات ما تيبيعوش الحوت بهذا الثمن هذا اللي كيبيع هذا السيد في مراكش بهذا الثمن هذا. ما عرفنا الناس وما عرفنا هذا السي كي كيدير يطلع الفلوس ديالو، كي كيدير هذا 100% موينين شي اخوان اخرين هما اللي موينينو، هما اللي مقاومين. جاي بغى يدير البوز الله يسهل، اللي بغى يدير البوز الله يسهل، واني ماشي بهذه الطريقة هذه معلم، ماشي بهذه الطريقة الاخوان. التربية والشري مساكن راه ولاو في مشاكل في هذه، وحتى المواطن ولا كيجي كيقول لك لا راه الثمن مراكش ما فيش البحر فيها الثمن بهذا الثمن وكاين الحوت بهذا الثمن. خصو يدير شوية ديال القاعدة مع الناس ويدير المروة ويقدر راسو والله يسهل. حنا ما حاسدين حتى حد ما حاسدو، الله يسهل عليه. وتحية للناس ديال مراكش. مبروكه صحيحه والسلامة، مرحبا بكم عندنا في السلا. راه ماشي البيع ديال الشراء ديال السلا هو ديال مراكش. هذاك الدري الله يسهل عليه، نبغيو نشوفوا له مستقبل زاهر وحاجه حياه زوينة. غير منين كتقول واحد الكلمة ديال الكروفيت 1000 ريال، راه كاملين حنا بعناه ب 1000 ريال وبعناه ب 40 درهم. كانت العرايش عاطينا الحوت اللهم بارك 500 درهم للصندوق، 9000 11000، راه اللي صورتيها راه تبقى لك 5000 4000 في الصندوق الله يخلف. ولكن ماشي باستمرار هكا. دابا حنا لقينا مشاكل مع صحابنا ومع clients ديالنا تيقول كيفاش مراكش ما فيهاش البحر وهاد الاثمنه اللي كاينه تما. اي راه غتقدر طيح بالسر ديال تبيعو ب 100 ريال، حنا راه شرينا الصندوق ب 1000 ريال وبعناه ب 100 ريال. ولكن حوايج اخرين راه من خلال الهضرة اللي كتقول انت على la bâtiche 28 درهم، راه برافو عليك. حنا راه كتباع ب 500 ريال، سرقانه اللي كدير لها 840 درهم هنا راه تدير 40 درهم la même chose، فهمتيني؟ غير هو الانسان انت الله يسهل عليك، راه التيك توك الانسان تيقلب على ال buzz، تيبغي يبين للمواطن بانني كاين، الله يسهل عليك. ولكن عرف شنو تقول. اجي دابا خذ الحوت بهذاك الحوت ديك ال prix اللي كتهضر به، اجي خذو دابا. حنا خدمنا البارح السبت، خدينا الكروفيت ب 34000 ريال، طيح لينا ب 100 درهم الكيلو. وكيفاش انت يلا هنايا فين نبغي نشوفوا الفرق؟ دير له 1000 ريال، ملي غادي دير له 1000 ريال يعني راه كاينه شي حاجة خارج التجارة. والسلام عليكم وشهر مبارك عليكم الرجال. المقيله ديالي اخي ادم، هاي انا نعم سيدي، انا نعم سيدي. ملي كتزيد ديال هاد البيضات هادي وكدير لهم وانا وزيدك وانا عواشر مبروكه. وشنو هنايا دابا دخلت عليك بالله ليك ويلك ان 240 في ال compteur. هاي تحية نضالية لولد كنزه السبع ادم الغزال ديال الطويجنه الساخن، نعم، والزيوت البلدية وسيدنا موسى. الله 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 الله، زيدني وشوية ديال الزعتره، الله الله الله، والثوم الحمراء ان شاء الله. لا لا لا، وجماري وكا. وشحال في ال compteur؟ 240 بوم بوم با با با. تيشي عباد الله، واللي بغى شي واحد في رمضان بحال هذا يجي عند خوكم خالد، نوجد ليه شي حاجة احسن من هاد الليكوي اللي كيدير ولكن انا صحراوي من الطفولة. الله يعز بكم الخوت والمتعة هنا. واللي شهي اللي شنو الفوائد هادي؟ هادي بروتين كاع، جميع البروتين مخبيه هنا، كتدخل لهنا كتولي رجل. حنا كنعرفوا هذا علاش كيصلح. هنا اي فيتامين حبيتيها كتلقاه هنايا، اي فيتامين توقعتي انت كاينه هنا. كذب عليك كذاب. الدجاج خدموه. شنو كاين هنا بالضبط؟ هنا كاين البيض الميرنا، كاين البيض ديال الدوغه الزريقه، كاين الكلامار، كاين السيبيا مقرده، وكاين ولد كنزه معاكم وادم خونا الغزال ها هو، والسي المساسي ها هو، وعمي سعيد الرئيس سعيد. الرئيس سعيد فين هو؟ الرئيس سعيد فين هو؟ الرئيس سعيد ها هو الرئيس سعيد. ويلا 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 ويلا، عرفتي الطواجين هادي ما غتشبعش مع الزويته بلديه وتويمه وداكشي نطنطن. راه ما نعاودكمش الخوت والله. الحمد لله tout droit ديما هادشي هذا، ديما هادشي هذا. يا خوكم راه ولد ال sport من الطفولة، sport. سولوا عليا المغرب كامل تايكواندو، وتحية كاملة للتايكواندو. وخونا واحد الدري صديق ديالي منير الوردي صار مطنطن تبارك الله تا هوايا. انا اش هي اش هي اش هي اش هي. الله يعز بك خي ادم. بن ادم عاد يمشي هذا الشيء وغي يدخلوا العملية ال clinique، يدخلوا لل clinique. المعلم مش تعرف تصيب بحال هادي المعلم. انا المعلم، زيدني يا المعلم. واو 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 واو، وشنو يا المعلم؟ هيا المعلم كتشهي القليبه المعلم، غتمردك هادي. الا ما كنتيش كتعرف تصايب هادي كاع ما تبيع الحوت في مراكش. وريني شي وحده بحال هادي، ماشي الحوت بالعاني، الحوت ديال بصح. المعلم. ونزيدك واحد الحاجة اخرى، ما كاينين المساخن ديال الرئيس ديالنا، انا موجدهم لمن؟ للرئيس ماشي الطنجيه. انا المعلم ديرها بالثوم وقزبر ومعدنوس وزويت بلديه وزيد وزيد. عبد الواحد ديالنا الغزال. خوت هادشي اللي كاين مع خويا خالد وخويا ياسين وخويا ايوب والدراري والاخ سميتو تا هو محمد والدراري ديال المرصد سلا كاملين والرئيس السعيد وحدانا. الله يحفظكم خوتي وكنشكركم بزاف بزاف. وعواشر مباركة علينا وعليكم على جميع المسلمين خوتي بالصحة والسلامة، الله يدخل عليكم الصحة والسلامة. ها هو الاخ ديالنا والله يسهل عليه تا هو، الله يسر الامور الجميع خوتي، الله عليكم. الله يحفظكم الدراري. نجلسوا هنايا ونتقداو حيت الا ما عندناش. هاو عقلوا عليه، هاو تمتعات عقلوا لي على خويا ايوب. هاو والتمتعات اخوتي منهم ديما منهم كاين كعرض منهم عساوي ومعلم ولد المعلميه.